السلام. وصفتنا اليوم واحد dessert ولا تحلية اللي كتعجبني بزاف وكنقدها للسحور ديالي، شوفان بالشوكولا. شوفوا معايا هذا المنظر وهذا القوام وهذا الجمال، كتجي لذيذة بزاف. alors كناخذ كاسرول، كندير فيها نصف كاس ديال الحليب، كنضيف كاس ديال الشوفان وكنضيف 2 ملاعق كبار من الكاكاو، bien sûr اللي يكون من نوعية جيدة باش كيعطينا le goût زوين. كنخلطوا جميع المكونات وكنوضعوا الكاسرول فوق البوطه مع التحريك مستمر حتى كيعقد لينا الشوفان وكيولي على هذا الشكل هذا. كنخويه حتى كيبرد ليا مزيان. من بعد كنضيف عليه واحد معلقه كبيرة ديال العسل من الفوق على هذا الشكل هذا. تقدروا تخلطوه معاه من قبل، كيبقى لكم الاختيار طبعا. وكنضيف ليه واحد دانيت شوكولا وكنزين بشوية ديال المكسرات، وهادشي اللي كاين. وصفه اليوم هي هذه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالصحة والراحة ورمضان.